امريكا هتضرب ايران تاني للاسف. وقف ترامب وقالها بصوت عالي: ايران انتهت، المنشآت النوويه اتدمرت. لكن بعدها بساعات طلعت CNN الامريكيه تقول له: لا يا ترامب، دي كذبه انتخابيه وما حصلتش، والاقمار الصناعيه بتقول غير كده. طلع وقال مفيش اي معلومه هتتسرب للكونجرس الامريكي تاني. والمفاجاه ان المخابرات الامريكيه بنفسها طلعت تقول ان الضربه نجحت والمنشآت فعلا اتعطلت، ده على حسب كلامهم، وكمان لسنين قدام. واتضح لما عملت تحليلات لكل تصريحات ترامب، طلع على حسب التحليلات بيكذب 39 مره في اليوم. طب وبيعمل كل ده ليه؟ ببساطه امريكا محتاجه تخوف العالم ويقنع حلف الناتو ان يزود انفاقه العسكري ل 5% زي ما كان عايز، ويقول لهم ايران خطر واحنا ابطال اللعبه. طب وهم لما دمروا النووي ليه عايزين يرجعوا تاني للمفاوضات؟ وده بيأكد كلامي، امريكا زي ما عملت في اول ضربه عايزه تنيم ايران دلوقتي. للاسف الدول الخليجيه هتنجر فيها. عايز تفهمني ان ايران وقفت التعامل مع الوكاله الدوليه للطاقه الذريه وامريكا هتسكت؟ لا طبعا، لازم نخلي بالنا من كل كلمه بتحصل حوالينا، عشان اللعبه دلوقتي مش حرب. كل خططهم ازاي يلعبوا في افكار لحد ما ينفذوا خطتهم بكل سهوله. يا رب احمي المسلمين.